الأفروسنتريك وقنبلة الهجرة في شمال إفريقيا، من إنذار تونس إلى استهداف المغرب، بقلم الأستاذة فتيحة شاطر. وقبل المتابعة لا تنسوا دعم القناة بالإعجاب والاشتراك وتفعيل زر الجرس. لم يعد خطاب الأفروسنتريك مجرد نقاش فكري هامشي في جامعات أو منصات إلكترونية، بل تحول في السنوات الأخيرة إلى أداة إيديولوجية تستثمر داخل واحدة من أخطر القضايا التي تواجه دول شمال إفريقيا اليوم: الهجرة غير النظامية والتحول الديمغرافي الصامت. هذا الخطاب الذي يعيد رسم التاريخ على أساس عرقي صدامي لا يكتفي بالمطالبة بالاعتراف، بل يذهب إلى نزع الشرعية التاريخية والسياسية عن سكان شمال إفريقيا واعتبارهم دخلاء أو غزاة يجب تصحيح وجودهم. وعندما يلتقي هذا التصور المتطرف مع تدفقات بشرية ضخمة وبيئات هشة وصمت دولي انتقائي، فإن النتيجة تكون قنبلة ديمغرافية وسياسية حقيقية. كانت تونس أول من لمس شظاياها. في تونس لم تبدأ الأزمة فجأة، بل تشكلت تدريجيا بعد 2011، حين تحولت البلاد من محطة عبور إلى فضاء استقرار فعلي لآلاف ثم مئات الآلاف من المهاجرين القادمين من جنوب الصحراء. مع الوقت لم يعد المشهد يتعلق بأشخاص يبحثون عن العمل أو العبور، بل بتجمعات بشرية مغلقة وأحياء تتشكل خارج المنظومة القانونية والاجتماعية، وخطاب هوياتي جديد بدأ يظهر في العلن. هذا الخطاب المتأثر مباشرة بالأفروسنتريك الراديكالي لم يعد يخفي قناعته بأن شمال إفريقيا أرض إفريقية سوداء، وأن الأمازيغ والعرب مجرد طارئين على التاريخ. هنا تحديدا انتقل الملف من إنساني إلى سيادي، حين خرج الرئيس التونسي قيس سعيد محذرا من خطر يهدد هوية الدولة وتركيبتها السكانية. قدم كلامه خارجيا كخطاب كراهية، بينما كان داخليا تعبيرا عن إدراك متأخر لواقع بدأ يتفلت. الأخطر في الحالة التونسية لم يكن فقط عدد المهاجرين، بل بروز تنظيمات وخطابات سياسية تحمل تصورا صداميا للوجود، ومحاولات تأسيس كيانات وهيئات تمثل الشعوب الإفريقية داخل دولة ذات سيادة في سابقة تهدد بتحويل الهجرة إلى مشروع دولة داخل دولة. الجزائر من جهتها قرأت المشهد بشكل أكثر براغماتية، فبعد تسجيل تصاعد في الجريمة والتوترات الاجتماعية في بعض المناطق، اختارت الدولة الحسم الأمني وشارعت في عمليات ترحيل واسعة، رافضة الخضوع لابتزاز الخطاب الحقوقي الخارجي. الجزائر تعاملت مع الأفروسنتريك كخلفية إيديولوجية خطيرة يمكن أن تستثمر لتفكيك المجتمعات من الداخل، خاصة في الجنوب، حيث تتقاطع الهجرة مع التهريب والهشاشة الأمنية. بالنسبة لها فرض القانون لم يكن خيارا، بل ضرورة وجودية. أما المغرب فهو اليوم في قلب الاستهداف الإيديولوجي للأفروسنتريك، ليس فقط بسبب موقعه الجغرافي، بل بسبب رمزيته التاريخية والحضارية. والدليل الأخطر على ذلك لم يكن في الشعارات الرقمية، بل في الواقع، عندما أقدمت مجموعة من نشطاء التيار الأفروسنتريك على مهاجمة سفارة المغرب في باريس والاعتداء على موظفيها، وهم يرفعون شعارات صريحة تطالب بطرد المغاربة من أرضهم، بدعوى أن المغرب ليس للمغاربة. تلك الحادثة لم تكن معزولة ولا عفوية، بل تعبيرا عن مستوى متقدم من التطرف انتقل فيه الخطاب من التنظير إلى الفعل العدائي المباشر ضد الدولة المغربية ورموز سيادتها. الهجوم على سفارة المغرب كشف حقيقة جوهرية: نحن لسنا أمام اختلاف سرديات تاريخية، بل أمام مشروع إيديولوجي يرى في دول شمال إفريقيا عقبة يجب تفكيكها ديمغرافيا ورمزيا. والمفارقة أن هذا المشروع يجد تساهلا وأحيانا تعاطفا مبطنا من بعض الدوائر الغربية التي ترفع شعار حقوق الإنسان، لكنها تغض الطرف عن خطاب إقصائي عنصري مقلوب طالما أنه موجه ضد دول الجنوب. في هذا السياق يصبح المغرب مطالبا بقراءة ما حدث في تونس لا كخبر خارجي، بل كمرآة مستقبلية محتملة. فالهجرة حين تدار دون سقف سيادي واضح، وحين يترك المجال لخطابات الأفروسنتريك لتنتشر دون تفكيك ومواجهة فكرية وقانونية، تتحول من ظاهرة اجتماعية إلى أداة ضغط جيوسياسي. الأمن القومي لا يناقض الإنسانية، وحماية الحدود ليست عنصرية، بل حق تمارسه كل الدول، باستثناء دول يراد لها أن تبقى مناطقا عازلة للفوضى. الخلاصة أن الأفروسنتريك لم يعد فكرة
الفكرة، بل أصبح عامل توتر حقيقي حين يقترن بالهجرة غير النظامية. وتونس كانت أول من أطلق جرس الإنذار، والجزائر اختارت الرد الصارم، بينما لا يزال المغرب أمام فرصة تاريخية للاختيار بين الاستباق أو الانتظار. فالدول لا تسقط دائما بالدبابات، بل أحيانا بتغيرات صامتة في الخريطة البشرية والوعي الجمعي، وعندما تستيقظ يكون الأوان قد فات.